عيانه، كتشوفني؟ الله يحفظك، بارك الله فيك، بخير؟ الحمد لله، انا طنجاويه عايشه في اسبانيا. عندك ورقاتك؟ اش غنقول لك، باقا ما هادي، باقي خصني واحد الحاجه، ان شاء الله الا كتب في شهر 5. اشنو هي الحاجه؟ دعيو معايا، خصني contrato، ولكن كنتسنى شي ناس في شهر 5 يعطيوها لي. يلا هضري مع السيد. انا ما خاي، كيفتينا؟ مزيان، لاباس عليك؟ الله يبارك فيك، بخير، انت هانيه؟ الحمد لله، تا انا با بناي. ماشي مشكل. قرب تليفون. ما ماشي عيب. فين كتسكني في اسبانيا؟ حيدي يدك من التقبه، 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 حيدي يدك. فين كتسكني في اسبانيا؟ لا، انا حاطه التليفون، في اسبانيا. عندك الوريقات ديالك اختي؟ والله ما نكذب عليك الحبيب ديالي، في شهر 5 ان شاء الله. انا باقي عندي واحد المشكل غير في contrato، contrato يعطوها لي الناس اللي خدامه معاهم في شهر 5. كيفاش هاد الحبيب ديالي ولا هو تزوجك؟ كيفاش الحبيب ديالي؟ الحبيب، انا كنقول انا كل شيء عندي عادي. لا، ما عندناش عادي حنايا بشويه. اسمح لي السي الفقيه. الحبيب ديالي، ويلي ويلي على الحبيب ديالي. عليها واحد الناس كنت خدامه في ristorante، كيدخلوا clients كيقول لي اختي، كنقول له مرحبا الحبيب مرحبا، كتقول لي ديك ما تقولش مرحبا. ويلي على الحبيب. ويلي ويلي. وانا عندي عادي. عمرك تقولي الحبيب ديالي اخر. ما قلتش الحبيب ديالي، ما قلتلوش الحبيب ديالي، قلت له الحبيب. قوليها، لا، قلتي ديالي، قلتي لك ديالي ستيا. يمكن خرجت لي بلا ما نشعر، يمكن غيكون ديالي السي الفقي، ما تعرفش الخير فين هو. هذه قولها لبابا، قولها ليماك، هو راه مازال براني عليك. تفضلي تفضلي. ولكن ما تعرفش الخير فين هو، لسان ما فيه عطان، فلتت لي بحق ما نعرف يكون ديالي. زبقات لك، ماشي مشكل، زبقات لك، زبقات لك، ماشي مشكل. مسامحه. هضري معاه، هضري معاه. قول يا اخي. نعم، لا. انا عندي 40. ما عمرك مزوجه؟ كنت مجوجه ومطلقة في 2006. تبارك الله تبارك كنت الله. صغيره. دابا صراحة الله كيجوني العروض، ولكن ما نقدرش نجوج بالكاوري المغربي. هنا في اسبانيا باقي ما طحتش، كنطيح في الكاوري. كيجيو عندي ristorante في خدامه، واش تجوج بيا وتجوج؟ كنقول لهم non. كيقولوا لي بنات مشي جوج بيهم غير الوراق، كنقول لها لا، ما عنديش ديك الفكرة نجوج انا بالكاوري. علاش؟ باش يعدل لي الوراق؟ ابدا، نعدلهم بفلوسي ونعدلهم بدراعي وما نتسناش شي واحد اخر يعدلهم لي. والله يسهل عليك ولامين. امين اخي، الله يرحم لك الوالدين. قلتينا الشروط ديالك. وانا أين يا سلطاني هلا. ضحك. أين يا سلطاني، لا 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 لا. السي الفقي ضحكني، عرفتي mais قال لك 5 شهور، 5 شهور مسكين هو كيصيفط لك، mais طلعتيه مع المراة المتزوجة عندها اربعة العواول مسكينه ومطلقه. شوفي، دابا اش بان لك السي هشام، عجباتك ولا لا؟ ودي انا ما نقدرش على طنجاوه الصراحه. علاش اخي ما تقدرش على طنجاوه؟ علاش طنجاوه؟ شنو يعملوا لك؟ لا، ما الو، بلاتي كنهضر في التليفون. ما نقدرش. ناري ناري جديد. وكل لتحت تيقول شو حسابها وهذه ما هرب هرب. هرب هرب، مالي يا اخي؟ شنو عملت له؟ ما ما ودي ما الطنجاويات شوية صعاب. علاش ما ينصعب؟ كيفاش من ناحية؟ ودي انا ما نقدرش وصافي. علاش انا مين خصك المراة ماين؟ مغربيه، ها هو طنجاويه شوية قاصحة شويه. انا ودرويش ودباب الله، ما خصني نقلب على شي حاجة المشاكل. حنا كاملين اخي دراوش وكاملين دباب الله ومرضيين والدينا، وشوف ما كاينش شي مدينه. نقول لك هضره معقول، انا متبع الفقيه، السي الفقيه متبع راه ما شي 5 ولا 6 شهور. كتطلع الوحده، خصوصا طنجاويات، كتطلع باغا تزوج هذه، لا غد لي كتصبح دايرة live ديال الزواج. راه هذا الشيء راه ما كتفهم حتى حاجه. لا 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 خاينا، ما كنعمل مو live ديال الزواج لا الطلاق لا والو. انا متبع الفقي، عرفتي من فوقاش؟ هذه سنين متبع الفقي. انا الفقي كنعرفو ملي كان في deuxième، قسما بالله كنت انا في المغرب. الحق لا اله الا الله. سي الفقيه، واحد طلب. بلاتي كيقول لي شو حسابها، اش داير انت في حسابك؟ يقولوا الناس شو واخا حسابك. يشوفني انا حسابي شنو عامله، في حالي بحال الناس، كان عندي الاغاني ديالي صافي. بلاتي بلاتي، ما تبقاش تهزي عليا صوتك، راه ماشي كنوصل صوتي السي الفقي، اسمح لي، ولكن انا كنهضر هيدا. الحاجة وما كتغوتش عليا. ربي يخلي لك الحاجه. الله يرضي عليك، خليني نشوف شنو هو كاين تما، نعرف شنو هو كاين. يرجع يا السيد الحكم، الحكم يرجع الى الفار، يرجع يا سيد الحكم في غرفة العمليات. واحد تيقول لي هنا هرب حسن. الطريه حسب هرب تماك تا. اللي كطلع مع الفقيه كيبداو يكتبوا له هرب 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 هرب، علاش؟ هرب تا رسميتك هشام، راك راجل، فين تهرب؟ ما غتاكلك، ما بغيتيهاش ما بغيتيهاش عادي. هو السي الفقيه حنا كاملين كيعجبنا نتصوروا، كنضيعوا الوقت، بنادم كيضحك مع راسو وصافي. يعني الا شي ولد الناس يعني باغي الحلال وداكشي، هو خصو يهضر مع البنت، يحيد لها التيك توك وداكشي، كيجي كلشي مع بعضيتو. بحق ما عجبتنيش هذا الاسلوب اللي قال لك طنجاوه طنجاوه، يعني طنجاوه واش عندهم كياكلوا بنادم؟ لا عادي. هربات. واش بغيت لك بنيتي؟ عرفتي كون شديتك انا وانت راه ندي عند الوالدة زري عليا. كون شديتك في يدي واش ندير لك؟ والفقيه راه نغزك نغزك. واش هاد المصيبة هادي؟ وندي عند الوالدة راه تجري عليا الحجر. ويلي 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 ويلي، او شفتي ولا ما شفتيش؟ وراه ديت عند الوالدة راه تجري عليا بالحجر. وانت واش شفتي ولا ما شفتيش؟ والله ما تدخلني من الدار بالله، من الباب جري عليا. شفتي ولا ما شفتيش؟ انا ما شفت حاجة. وانا اللي كون شفتي هذاك الشيء كون ضربتيني بتيمومه.